رتبة محملة بالأمل والوفا والالتزام، رتبة قلتها من عرق كل ضابط وعسكري بالجيش، ومن دمعة كل أم شهيد وكل نقطة دم سقطت. من كم ساعة بالسكن لملمت أغراضي، أغراضي راحوا وأنا بقيت، وراح أبقى برحم المؤسسة، مؤسسة الجيش، بالتزامي بالشرف والتضحية والوفاء والمواطنية والوطن. من هون بهاللحظة أول شي بيستحضرني الشهداء وأهالي الشهداء اللي كانوا دايماً الوجدان والضمير اللي بيدلني على الطريق الصحيح. بقول لهم إنه هن القضية والأساس اللي رافقني بالجيش ورح يبقى معي طول العمر. لعسكر وضباط فوج المغاوير اللي ما قدرت ودعهم، بغتنم الفرصة تقول لهم يعطيكم ألف عافية إلكن ولعيالكن على كل شيء قضيتوه معي بهالفترة. انتو اللي وصلتوا الفوج لأعلى مراتب الكرامة والعزة والانتصارات، وكنتوا دايماً قد المسؤولية وأمل الناس فينا. بقلكن على العهد باقي معكن، وأنا أكيد إنكن رح تضلوا دايماً أمل الناس. تضامنوا مع بعضكن، التفوا على بعضكن، وكونوا حد قايد الفوج الجديد تيقدم الفوج لمراتب أعلى وأعلى. ولكل عسكر وضباط الجيش اللبناني من كل القطع والأفواج والوحدات، القوات الخاصة، القوات الجوية، القوات البحرية، فوج الهندسة والإشارة والمدرعات والمدفعية وألوية الجيش، اللي كان إلي شرف أتعاون معهم بكل مهماتي، بقلهم أنا معكم وحدكم مثل كل الشعب اللبناني. بتمنى لكم مزيد من القوة والمنعة والقدرة والانتصارات. بتوجه لكل الناس بالمناطق اللبنانية، من كل المناطق اللبنانية، من عكار لرميش، من عرسال وراس بعلبك لصيدا وجونة، وبقول لهم تضامنكم مع الجيش كان أقوى سلاح بكل مهمات فوج المغاوير والجيش، وهذا اللي ميز الجيش اللبناني عن كل جيوش المنطقة. كونوا واثقين إنه ولا مرة رح يكون جيشنا غير جيش للشعب. ما فيي إلا ما أشكر وسائل الإعلام اللي كانت دايماً حاضرة وجاهزة بكل نشاطاتنا ومهماتنا لتعزز التواصل بين الشعب والجيش، وخاصة مع فوج المغاوير. ولقلكن انتو اللي جايين تشكروني اليوم واسم كبير منكن ما بعرفه، اسمحوا لي أنا أشكركن وقلكن أنا ما رح أتقاعد. أنا ما رح أتقاعد، لأنه النضال وحب الوطن ما بيتوقف عند بدلة أو منصب أو وظيفة. رح كون محفز أكتر بوجودكن معي اليوم، اللي زادني اندفاع وشعور بالعزة والتقدير والكرامة، وحملني مسؤولية كبيرة، مسؤولية أمالكم. صحيح تركت المؤسسة العسكرية، بس بوعدكم إني رح كون دايماً مثل ما عرفتوني، رح أشبه حالي على امتداد الوطن كله. وبيناتنا رح يكون في أكثر من لقاء، في عهد ووعد وأمل ووطن وحلم ومستقبل. عشتوا، عاش الجيش اللبناني وعاش لبنان. خطفة قدمكن.